اشتركوا في القناة بالولايات المتحدة الامريكية حيث سيتم دفنها في امريكا الفنانة عفاف شاكر ولدت في 15 يونيو عام 1929 سبقت اختها الفنانة شادية الصغرى للدخول في عالم الفن لكنها لم تنى لشهرة الفنانة شادية فقررت الاعتزال كان اشهر افلامها على الاطلاق فيلم احمر شفايف الذي شاركت فيه مع الفنان الكبير ناجيب الرحاني والفنانة الرحيلة سامية جمال كما شاركت في عدد من افلام في منتصف اربعينات القرن الماضي منها فيلم هدى ليلة غرام خضرة والسندباد امال كما عملت مع فرقة اضواء المصرح ثم اعتزلت بشكل نهائي في اواخر الستينات يذكر ان الفنانة الرحيلة عفاف شاكر قد تزوجت من الفنان الراحل كمال الشناوي لكن تم الانفصال سريعا دون انجاب ورحلت عن عالمنا الفنانة عفاف شاكر عن عمر ناهز الواحد وتسعين عام بعد معاناة مع امراض الشيخوخة حيث سيتم دفنها بامريكا اشتركوا في القناة